بتعرفوا مين أسوأ رابر بالتاريخ؟ ما بتعرفوا، فبهالفيديو أعرفكم مين أسوأ رابر بالتاريخ. ولكن قبل ما نبلش تنسوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا التنبيهات. يلا خلونا نبلش. بالبداية هاي الرابر كل العالم حكيت عنه، ولكن بعدها مستمرة. كيف مستمرة؟ على بركة الله. يعني حدا بيحط له like من هون، حدا تعليق بالغلط من هون، وفي ثلاثة أربعة هيك بشجعوها بالخفاء، بس بدي أعرف مين هن. فهاي الرابر يعني بلشت من سنتين من أحداث غزة، وبعدها لهلا مستمرة على نفس النمط. راب بتتخيل لحن براسه وبتكب لنا الكلمات. والكلمات كيف؟ كل كلمة فيها آخر حرف بتمشي على الكلمات باقي. مثلا آخر حرف من الكلمة E بتمشي كل كلمات E، إن شاء الله ما بيركبوا على بعضهم، كلمة تركي كلمة إسباني، مهم آخر شي يخلصوا ب E. هاي هي ماشي بهالمبدأ يعني، وماشي معها بالبركة، بتجيب لها نص مليون مليون. هالشورت رح نشوف آخر أحداث الراب تبعها والراب اللي عملته يلي جرست الوطن العربي كله فيه. فخلونا نبلش بالراب. أنا بس بدي أعرف مين اللي كتب التعليق. أنت اللي كتبتي هاي التعليق، بتمنى تكتبي لي بالتعليقات شو كنتي عم تفكري بوقتها، شو كانت حالتك النفسية لتا كتبتي لها التعليق بالذات. فجهزوا حالكم للتلوث السمعي وخلونا نبلش بالراب. أختي التي لم تولدني. أحا أحا، هلا بالمنطق ايه اختك ما بتولدك لانه هي اختك، فما فيها تولدك، عرفتي كيف؟ فما فيك تقولي اختي التي لم تلدني لانه ايه ما فيها تولدك، هي منطقيا يعني بالمنطق ما بعرف. كلما زعلت رحت لها. أختي التي إذا سهرت تسهر معي. أختي التي كلما طلبت منها مبلغا قالت لا. كأنه بلشتي تفوتي بمشاكل العائلة شوي، يعني أختي تسهر معي، تطعمني جاتو من اللي تعمله، بس ما بعرف ليش انت عم تتخيلي اللحم براسك، نحن كمان عم نتخيله. لا انت عم تتخيلي، نحن ما عم نتخيل. فاذا فينا نعذبك اللحن اللي عم تتخيلي تحطي لنا اياه بس لحتى يصير اسمه راب يصير. فخلونا نكمل. أنا نظرت إليها ابتسمت وقالت ماذا هناك؟ أقول لا شيء سوى أن ما بتعطيكي مصاري ولما تطلعي فيها بتضحك، يعني انه ما بعرف، مرة بتطرقيها بهدلة ومرة بتغنجيها، يعني لما تطلع فيك بتقول لها انت جميلة. هذا مش راب من الاخر، هذا ما اسمه راب، هذا اسمه عق، يعني مع احترامي لك بس هذا ما اسمه راب يعني. كملي يا عمي كملي. أختي التي لم تولدها أمي هي. أحا هون، أحا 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 أحا، وقفي شوي. كيف أختي التي لم تلدها أمي؟ في غلط بالموضوع، فما بعرف هل هذا اسمه راب ولا اسمه، بعرف شو بدكم تسموه هذا، اكتبوا لي شو بتسموه بالتعليقات. أنا مني ولا ما بسميه راب، بسميه عق.